descriptif, discret ou contenu. Donc, le premier exercice, c'est un exercice qui contient la statistique descriptive discrète. Je nous donne l'exercice, soit la série statistique suivante relative à la répartition des personnels d'une entreprise selon le nombre d'enfants à leur charge. يعني عطاونا واحد لونتربريز خداو منها داروا عليها بليتو واحد ليتود باش يعرفوا دوك لي سالاريين اللي خدامين فيها كل واحد شحال عنده ديال الاولاد داكور. المهم فوا هاد لي زيكزارسيس راه غتلقاوهم اللين ديالهم من تحت في لا فيديو خذوهم من تمايا باش تبقاو متبعين معايا. الوغ لي زانفورماسيون اللي عطاونا ان الناس اللي عندهم ولد واحد عندهم 20 يعني 20 الناس عندهم ولد واحد. عندنا 35 واحد عندهم جوج ديال الاولاد 23 عندهم 3 و12 عندهم 4 ولي داكور. عندنا 7 ديال الناس عندهم 5 اولاد و3 عندهم 6 اولاد وتوتال عندنا 100 بيرسون ولي داكور. Alors première question قلنا quelle est la population étudiée. Quelle est la population étudiée. Toujours كنرجع على لونسي ديالي في l'exercice نعاودو نقراو نديرو لنا soit la série statistique suivante relative à la répartition du personnel d'une entreprise selon le nombre d'enfants. Alors, la population à étudier est le personnel d'une entreprise. T'après. Alors, deuxième question, Bélian. Quel est le caractère à étudier. J'ai directement je gonfle le tableau. Ça n'a pas le caractère quantitatif discret. علاش؟ حيت عنده des nombres sans réel. أعداد صحيحة طبيعية. كما كيبانوا لي الأعداد صحيحة طبيعية كنعرف راه راسي راني في لوكا كان كونتيباتيف ديسكري. قال لي كاين سا ناتور لا ناتور ديالو حتى يعطينا. الوغ troisième question قال لي calculer les fréquences et les fréquences cumulées croissantes. اولا نشوفوا شنو هو لا فريكونس وكيفاش كيتحسب. لا فريكونس لا فريكونس كنرمزو ليه اف دو اي شنو تساوي عندي ليفيكتيف على ليفيكتيف توتال ان اي على ان. نرجعو للطابلو ديالنا ان اي على ان متفقين. الوغ شحال تولي عندي شنو غنسميو هنا غنزيدو كولوم غنسميوها اف اي تساوي عندي هي 20 على 100 هي 0.2 35 على 100 0.35 23 على 100 0.23 12 على 100 هي 0.12 7 على 100 0.07 3 على 100 هي 0.03. الوغ او توتال نديرو الفريكونس خاصو يعطيني واحد الا كنا خدامين اون بورسونتاج خاصو يعطيني 100%. سيتادير هنا شحال خاصها تخرج لنا توجور التوتال ديالها تساوي واحد. كنا خدامين اون بورسونتاج خاصها تخرج لنا 100%. من بعد قالوا لنا حسبوا لنا لا فريكونس كوميلي كرواسون. غنزيدو واحد لا كولون في لو طابلو ديالي ياك غنسميها اف اي سي سي سيتادير كوميلي كرواسون. غنشوفو كيفاش كيتحسب كوميلي كرواسون. كوميلي كرواسون توجور كنتبازا على لو نومبر الاول اللي عندي في الفريكونس كنجي نحطو 0.2 كنجي النومبر اللي تحت منه شحال 0.35 كناخد 0.2 كنزيد عليها 0.35 لو نومبر اللي كيعطيني كنحطو هنا. الو 0.2 0.35 هي 0.55 0.55 كنزيد عليها لو نومبر اللي تحت منها هو 0.23. شحال تولي عندي هي 0.78 غنزيد على النومبر اللي وراها تولي عندي هو 0.12 تولي عندي هي 0.90 زائد 0.07 هي 0.97 زائد 0.03 اللي هي شحال؟ واحد. باش نعرف توجور بلي الفريكونس كوميلي كرواسون اللي خرج عندي راه صحيح راه كيكون كيساوي اخر نومبر فيه هو التوتال ديال اف اي نورمال. متفقين. Quatrième question قال لي calculer la moyenne arithmétique pondérée de cette série. نشوفوا la moyenne arithmétique.
la moyenne arithmétique. La moyenne arithmétique, كنرمزو ليه x bar. شنو تيساوي في لو كا ديسكري؟ هو 1 sur n fois la somme ديال ni fois xi. هنا من i égale à 1 حتى ل n. متفقين؟ شنو قال لي؟ ni fois xi. ارجعوا للطابلو ديالنا. ها هما ni ديالي وها هما xi. شنو خصني؟ انا خصني ni fois xi. الوغ نزيد واحد لاكولون في الطابلو ديالي. عفوا. نزيدو اون كولون ونسميوها ni fois xi. الوغ وغنحسبو 1 في 20 2 في 35 3 في 23 4 في 12 5 في 7 6 في 3. متفقين؟ نحطو لي فالور ديالنا كاملين وغنشوف شنو غنديرو. لا سوم ديالهم سيتادير لو توتال ياك غنحطو على ان شحال عندنا هو 100. وني داكوغ شحال عندنا 4 في 12 غتكون عندنا هي 48. 5 في 7 اللي هي 35. عندنا 3 في 6 اللي هي 18. شوفوا الطوطال شحال غيخرج لينا. غنديرو 18 زائد 35 48 69 70 زائد 20 عطاتنا هي 260. وشنو قلنا حنا؟ لا مويان اريثميتيك بونديري دو سيت سيري اللي هو شحال؟ 260 على ان اللي هي شحال؟ هي 100. قسموها على 100 بقات عطينا هي شحال؟ هي 2 عفوا 260 قسمة 100 هي 2.6. متفقين؟ الوغ شنو قالنا في لا كيسيون اللي من موراها؟ قالنا كالكولي لو مود اي لا ميديان دو سيت سيري. كالكولي لو مود اي لا ميديان. الوغ بالنسبة لا فريكونس لا مويان on est bien d'accord. Alors دابا نشوفو لو مود. قلنا كالكولي لو مود دو سيت سيري. اجي نشوفو الولاد لو مود. لو مود متفقين؟ لو مود كما ديفينيسيون سي ليفيكتيف بلو élevé يعني اني كبيرة. اني كبيرة. في لو كا ديسكري شنو هو دابا هنا فعلا؟ عندنا دابا هنا نشوفو اني كبيرة باش نعرفو لو مود. عندنا 20 35 23 12 7 3. الوغ ليفيكتيف اللي كيبان لنا كبير هو 35. متفقين؟ الوغ لو مود كنرمزو ليه ام او ياك؟ متفقين؟ الوغ لو مود شحال تيساوي؟ كنجي توجور نشوف لا كلاس مودال اللي مقابله معاه. لا كلاس مودال عندي هنا شحال؟ هي 2. هذا لو مود في لو كا ديسكري. متفقين؟ من بعد شنو قال لنا؟ كالكولي لا ميديان دو سيت سيري. لا ميديان لا ميديان نشرحوه ببساطة. كنرمزو ليه ان او ياك؟ هو اللي كيقسم لنا لا بوبيلاسيون كيكاس لا بوبيلاسيون اون دو بارتي ou bien qui sépare la population en 2 parties. متفقين؟ شنو تيساوي عندي هنايا؟ لا ميديان باش نعرفوه نقدروا نتبعوا واحد جوج د الحوايج. واخا اولا خاصنا نشوفوا ناخذوا بليتو ان نقسموها على 2. ان نقسموها على 2 كيخرج لنا واحد لو نومبر ا ياك؟ داك لو نومبر ا خصني نمشي نشوفو ان اي كوميلي كرواسون.
كنبقى في ان كوميليك كرواسون كنجي نشوف معاه توجور لا كلاس اللي مقابله معاه c'est-à-dire la classe médiane la classe médiane متفقين هنا اللي كنا خدامين بلي زيفيكتيف لما كنا خدامين بفريكونس كناخدو اف توتال حتى هي كنقسموها على جوج تنمشيو نشوفو داك لو نومبر اللي غيخرج لينا فين داخل اف ايكوميلي كرواسون باش نعرفو شنو لا كلاس ميديان. هنا في لوكا ديسكريت مليح باش كنعرفو لا كلاس ميديان راه هي لو ميديان. اجيو نشوفو هنايا عندنا واحد غنقسموه على جوج عندنا 0.5 فين داخل 0.5 هنا عندنا 0.2 وهنا عندنا 0.55 نجيو 0.55 شنو اللي منفصل مع 2 c'est-à-dire la médiane نكتبو هنا c'est-à-dire la médiane شحال تساوي جوج لو ميديان ايكال 2 كذلك لو مود تا هو خرج لنا تساوي جوج متفقين. الوغ كيسيون اللي وراها قلنا présenter graphiquement les effectifs cumulés croissants de cette série. Présenter les effectifs cumulés croissants de cette série. Alors, نمسحو شنو قال لي présenter graphiquement شنو عندنا؟ قال لي présenter graphiquement les effectifs cumulés croissants. عندنا لي زيكس اي عندنا يعني واش حسبنا كوميلي كرواسون لا نقدروا نستعملوا اف اي كوميلي كرواسون نقدروا نستعملوا اف اي كوميلي كرواسون. مي واش شنو قال لي ما قالش لي فريكونس كوميلي كرواسون قال لي زيفيكتيف نقدروا نستعملوا بهم في لحظه ونقدروا نحسبوا ان اي كوميلي كرواسون ديالنا نجيو نديروا ان اي كوميلي كرواسون. شحال بروميير ايفيكتيف عندنا هو 20 دوزيام 35 زائد 20 هي 55 زائد 23 اش عطينا هي 78 زائد 12 هي 90 زائد 7 هي 97 زائد 3 هي 100 هو لو توتال اللي عندي. الوغ ما كنحسبش توتال في الكوميلي كرواسون ديك كرواسون ما كنحسبوش طوطال الدراري حنا حسبنا ان اي كوميلي كرواسون نجيو نحطو هنا ان اي كوميلي كرواسون هنا غنحطو اكس اي 0 شحال عندي 1 2 3 4 5 6 انت في الورقه ديالك نظم بيان بين الاستاذ شحال كتمشي مثلا كل 2 سنتيمتر كنمشي كل 2 سنتيمتر كنحط رقم ياك. Alors, عندنا 1 2 3 4 5 6 نجيو نشوفو لي زيفيكتيف ديالنا كوميلي كرواسون. اكبر ايفيكتيف عندنا هو 100 صغير عندنا 20 نقدروا نمشيو ب 20 عندنا 20 40 60 80 100 متفقين. الوغ 0 0 1 مع 20 ها هي دير النقطه ديالي هنايا. الا كنت كنتلف الدراري كنتو كتلفوا ديروا اعمده بقلم الرصاص ياك خفاف حطوا النقطه ديالكم حتى تساليو اعمده كاملين ومسحوا واخا. الوغ 2 مع 55 2 ها هي عندنا 3 مع 78 طلعوا حتى 78 وعندنا 9 وعندنا 90 مع 4 طلعوا حتى 90 مع 4 عندنا 97 مع 5 97 5 وعندنا 6 100. الوغ دابا واش نمشي ندير كنسيرفيسان هاد النقاط اللي درنا كاملين. هذا
pour le polygone des effectifs cumulés croissants. Polygone des effectifs cumulés croissants. T'après, maintenant, et qu'on va les commandes d'exercice مزيان, فهمتوا؟ دابا ندوزو l'exercice quantitatif continu.